أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم باسمك ابتديت وبكرمك افتديت وبنور قدسك اهتديت وبفضلك أستغيث وأستغفرك وأتوب إليك يا غني العظيم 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 يا بديع العجائب بالخير الله الصمد يا بديع العجائب بالخير الله الصمد يا بديع العجائب بالخير الله الصمد يا حفيظ يا رزاق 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 يا حفيظ يا رزاق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أنواع الرزق والفتوحات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أنواع الرزق والفتوحات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أنواع الرزق والفتوحات. يا وكيل الكفيل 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 يا وكيل الكفيل. اللهم باسمك ابتديت وبكرمك اهتديت وبنور قدسك اهتديت وبفضلك أستغيث وأستغفرك وأتوب إليك. اللهم باسمك ابتديت وبكرمك اهتديت وبنور قدسك اهتديت وبفضلك أستغيث وأستغفرك وأتوب إليك. اللهم باسمك ابتديت وبكرمك اهتديت وبنور قدسك اهتديت وبفضلك أستغيث وأستغفرك وأتوب إليك يا حفيظ يا رزاق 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 يا حفيظ يا رزاق.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون تغنيني بها عمن سواك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده أن يستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا تغنيني بها عمن سواك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده أن يستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا تغنيني بها عمن سواك فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده أن يستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله